انذارها يا ولا والسيد ببغداد، انذارها يا ولا والسيد ببغداد. هاوها وين اللي ما فر والسيد بنصحى حضر، خضرة مرتبطة بخطر معلومة اللي بسرعة طفها. صفرة وجوه الخضرة الليلة، صفرة وجوه الخضرة الليلة، صفرة وجوه الخضرة الليلة. طب السيد البغداد ونقلبه دارها يا ولاد، يا حياطين القصور اهتزت ورشفه دارها يا ولاد. الهواتف والحواسب جبت تشتعلت، هواتف والحواسب جبت تشتعلت. حصريا أروع القصائد الحسينية من الموزع الشبكي حيدر الخالدي ومحمد الخالدي. انذارها يا ولا والسيد ببغداد، انذارها يا ولا والسيد ببغداد. هاوها وين اللي ما فر والسيد بنصحى حضر، خضرة مرتبطة بخطر معلومة اللي بسرعة طفها. صفرة وجوه الخضرة الليلة، صفرة وجوه الخضرة الليلة، صفرة وجوه الخضرة الليلة. سياسيين واحد يشتكي لواحد، دارها يا ولاد، الخفصة والشوارع ما تضم شارع. دارها يا ولاد. مشوا بران يتأخرون بالسايد، مشوا بران يتأخرون بالسايد. سيارة طق بسيارة، سيارة طق بسيارة. انذارها يا ولا والسيد ببغداد، انذارها يا ولا والسيد ببغداد. هاوها وين اللي ما فر والسيد بنصحى حضر، خضرة مرتبطة بخطر معلومة اللي بسرعة طفها. صفرة وجوه الخضرة الليلة، صفرة وجوه الخضرة الليلة، صفرة وجوه الخضرة الليلة. على ابو هاشم، على مجيتك وعلى خافوا من جيت، خافوا شردوا. انذارها يا هندسة الصوت حسين الزرجاوية وأحمد أبو زهراء الساعدية. أداء المنشد السيد حيدر الموسوي، والمنشد كرار المياحي. كلمات الشاعر مهند السيد هاشم، ألحان كرار المياحي، إنتاج أحمد الفتلاوي. تم التسجيل في استوديو لايت ستار للتسجيل الصوتي بغداد الحسينية. موبايل 0771 279 5301 و 07700 897240. اهتزت ورشفه